العلاقات عايزة شغل كتير جدا، ومن أهم الأسباب اللي بتبوظ العلاقات هي الضمان، وإننا نوقف مجهود واستثمار في العلاقة. بعد ما كنا بنجري ونتشقلب علشان نرضي بعض ونبسط بعض ونشوف بعض ونقابل بعض ونكلم بعض، بنقعد مربعين ايدينا وواكلين سد الحنك. ما خلاص بقى، قلنا ورغينا وعبرنا واتكلمنا، هو احنا هنقعد نعمل ده طول حياتنا؟ أحب أفاجئك وأقولك إنه أيوة، أنت محتاج تعمل ده طول حياتك علشان تنجح علاقتك وتحافظ على شريك حياتك. لازم تفضل تبذل مجهود، لازم تحافظوا على المشاعر، تحافظوا على الشغف، لازم تعملوا تواصل فعال بينكوا طول الوقت. محدش قال إن الجواز سهل، لكن بالشغل من الطرفين الدنيا هتبقى حلوة جدا جدا فوق ما تتخيلوا. لازم كمان تفهموا ان الرحلة يا جماعة بتبتدي من بعد ما يتقفل عليكوا باب واحد، مش زي المسلسلات ان الناس بتفضل تحب في بعض وفي الاخر يتجوزوا ويخلص وتنزل كلمة النهاية. الحياة مش كده، الحياة الحقيقية بتبتدي بعد الجواز. التعبير عن الحب يا جماعة والغلاوة والتقدير مهمين جدا جدا، لازم يفضلوا مستمرين معاكوا طول حياتكوا ومن الطرفين طبعا. ما ينفعش أبدا طرف يقف يتفرج والتاني يبذل مجهود، لازم الطرفين يبذلوا نفس المجهود ويقدروا مجهود الطرف الآخر. حافظوا على بعض وحافظوا على حبكم. انت مش كل يوم هتقابل حد مميز يختارك وتختاروا وتحبوا بعض.